بونجور مي زيليف. دونك كيف ما وعدتكم انني غادي نعطيكم الجزء الثاني ديال جميع الدروس اللي غادي تحط لكم في الامتحان الجهوي. كنت درت لكم الجزء الاول. الدروس درت لكم لو بوت الهدف لا كوز السبب لي فالور يعني لي طون دو ريسي. المهم هذوك الدروس الاول اللي درتهم وكانت بقات لكم انا قلت لكم انا غادي نخدمهم معكم. كي درت لكم حتى ليبوتيز المهم مابقيتش عاقله شنو هما بالضبط اللي درت. المهم انا كنت غير مقيده اللي درتهم ودابا انا دابا الكماله ديال الدروس كاملين اللي بقاو لكم في الامتحان. دونك في هذا الفيديو دروس كاملين يعني هذا هو الجزء الثاني فيه كلشي اللي غادي يتحط في الامتحان غير هي باقي جزء ثالث. المهم انا فقدتكم في هذه اللحظه ولكن ماشي جزء ثالث ديال لي سوبوردوني. ولكن الجزء الثالث ديال باقي لكم كونجيغيزون. عطيتكم الجزء الثاني دابا هو هذا غادي تشوفوا هاد الدروس القواعد اللي غادا تحط ولكن مازال لكم الكونجوغيزون. شنو هما الافعال وشنو هما الازمنه اللي عندكم شنو هما لي مود الافعال اللي كتستعملوا بزاف في الامتحان وكيبقاو يتعاودوا. هذاك غنكملوا على اساس جزء ثالث يعني. اما القواعد انا صافي هذا هو الفيديو كملتهم فيهم غير هذا الجزء هذا الثاني صافي كتبتهم كاملين. يبقى لكم غير شي حاجه بسيطه غادي نبقى نخدمهم ولكن مازال لكم فيديو غندير فيه الكونجوغيزون صافي باش تمشي للامتحان ضابط كلشي. حيت الدروس هذا الجزء الاول والجزء الثاني اللي غنعطيكم ملي غادي تفهموا شنو يبقى خصك تطبق وخصك ملي يعطيك الجمله في الامتحان تكونجوغي. اذا انت عارف الدرس وعارف القاعده ديالو شنو لي مويان معايش كيتكونجوغا ولكن ما كتعرفش تكونجوغيزون. وانا ديجا درت الفيديوهات كاملين ديال الكونجوغيزون غير غادا نعاودهم معكم ونجمع كلشي في فيديو واحد. هكا تكون احسن انك تراجع مره واحده. بالنسبه للترتيب ديال لي فيديو مع كنت يعني خدامه ما كنجي يلاه كنقدر نصايب فيديو. دابا حنا تقريبا راه جلسنا يعني كتبريباريو غادي نرتب لكم الفيديوهات كاملين ديال لي نوفيل الجزء الاول والثاني. المهم غنحاول نرتب لكم داكشي كامل على هوايه على حسب الوقت ما كيقدنيش. وبالنسبه للجزء الاول ديال هذا الفيديو هذا غادي نحطو لكم في صندوق الوصف باش اللي ما شافش الجزء الاول يولي يعاود يرجع يشوفه. دونك دابا نديرو لا كونديسيون الشرط. دونك انا لي مود ولي مويان جمعتهم في طابلو من الاحسن يعني حيت هما كاينين بزاف ديال لي مويان مع لي مود ما بغيتش نكتبهم هكا كاملين. دونك هنا عندنا لي كونجونكسيون. اول حاجه عندنا سولون كو سويفون كو دون لا ميزور او. دونك هاد لي مويان وعندنا بزاف كثر ولكن هادو اللي كيتستعملوا بزاف هادو كيمشيو ليا مع لو مود انديكاتيف. بمعنى ملي غنحطهم انا في لا فراز خصني الفيرب ديال السوبوردوني يتصرف ليا في الانديكاتيف. دونك بحال هاد ليكزامبل هذا دون لا ميزور او سو جوور سونطرينورا. دونك عندي الشرط انايا يعني دون لا ميزور او هاد لي موين كلهم ما تدوخوش راسكم معاهم كلهم كيعنيو يعني بشرط يعني اذا بشرط يعني هذا هو بحال او كا او يعني دون لا ميزور او سو جوور سونطرينورا بيان. دونك عندي لانديكاتيف فين هو الفيرب ديال سوبوردوني. انا باش كنعرف سوبوردوني هي فين كتكون عندي الموين واللي قدامها كله هذيك هي سميتها لا فراز سوبوردوني. دونك دون لا ميزور او سو جوور سونطرينورا يعني يدرب فاش في الفيتور. دونك هاد الفيتور هاد لو طون هذا فين كنلقاو في لو مود انديكاتيف. دونك غادي نخليو ما غاديش نكونجيغي حيت ديجا الفيتور راه في لو مود انديكاتيف. بيان سيت ايكيب بو غانيي لو شامبيونا يعني الى هذا تدرب يعني بشرط يعني اذا هاد اللاعب تدرب مزيان ليكيب غادا تربح غانيي لو شامبيونا. دونك حتى هذه اللي انا مسطر عليها ديال لا بروبوزيسيون سوبوردوني و سيت ايكيب بو غانيي لو شامبيونا برينسيبال نقدروا نقلبوها نقولوا cette équipe peut gagner le championnat dans la mesure où ce joueur s'entraînera bien. Deuxième, عندنا les moyens اللي كيمشيو مع le mode subjonctif à condition que en admettant que pourvu que وعندنا بزاف ولكن اغلبيه كتحط à condition que وهادو اللي كتبتهم انا غير باش مثلا في الامتحان قال لك سطر من في التكست على جمله فيها لا كونديسيون تقدروا تلقاو اون ادميتون كو ما تعرفوهاش لا كونديسيون. دونك كتعرفوا لي مويان غير باش تخدموهم تستعملوهم بزاف د الحاجات. دونك هنايا عندنا هاد سوبجونكتيف يعني ملي كنستعملو ملي كيكون دو سوجي ديفيرون يعني الاولى بحال لو بوت هاد المويان بحال بور كو يعني كيكون عندنا دو سوجي. دونك انا هادي اللي مسطر عليها هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني. جو te prête mon livre نسلفك ليفر ولكن بشرط à condition que يعني بشرط que tu me le rendes. دونك هنا لو فيرب rendre انا مصرفاه فاش سوبجونكتيف. دونك راه كاين اللي بالنسبه للكونجوغيزون ما عندكم حتى شي حل من غير انكم غادي تراجعوا لا كونجوغيزون باش تقدروا تخدموا. مثلا انت درتي ا كونديسيون كو عطاك لو فيرب روندر اونتر بارونتيز انك تصرفوا وانت ما كتعرفش تصرف السوبجونكتيف دونك ما تقدر دير حتى شي حاجه. ضروري كل درس معاه لي مود. دونك هاد السوبجونكتيف كتستعملوه في لي طون كاملين زعما في دروس كاملين كونسيكونس في الكونسيسيون في لو بوت يعني محتاجينه ضروري خصكم تراجعوا السوبجونكتيف وراني دايره لكم فيديو.
Donc هنا je te prête mon livre هذه la proposition principale à condition que بشرط نسلفك ليفر بشرط que tu me le rendes انك ترجعو ليا. دونك دابا شفنا لو مود انديكاتيف سبجونكتيف. شوفوا لو مود انفينيتيف. انفينيتيف يعني الفيرب ديال لا بروبوزيسيون سوبوردوني ما كيكونش مصرف. وشنو هي الموايين اللي كنستعمل معاه؟ دونك كاينين هنايا عندنا دي مويان، ولكن انا درت ا كونديسيون دو اللي كتحط بزاف ا كونديسيون دو. دونك اون بو اونتري à condition d'avoir une autorisation. يعني نقدروا ندخلوا ولكن بشرط. فين هو الشرط؟ هو à condition de يعني دو تكون عندنا une invitation. هنايا عندنا لو فيرب لوكسيليير avoir كامل ما صرفتوش حطيتو كامل à condition d'avoir حيت عندي à condition de plus infinitif. دونك هنايا عندنا لو مود conditionnel au cas où dans le cas où dans l'hypothèse où. دونك l'exemple اللي عندنا هنايا au cas où tu sentirais mal tu dois appeler le médecin. دونك هذه اللي سطرت عليها هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني حيت فيها au cas où فيها الموين. دونك au cas où كونديسيونيل صرفت لو فيرب سونتير في الكونديسيونيل يعني الا كنتي كتحس يعني ما كتحسش براسك مزيان tu dois appeler خصك تعيط لو médecin. دونك نشوفوا هاد ليكزارسيس باش تزيدوا تفهموا مزيان. غولي les phrases suivantes pour exprimer la condition. غولي تربط ليا غولي خصكم بالضروري تكونوا فاهمين الاسئله كيفاش كتطرح وعارفين انهم بالعربيه. هما الاسئله اللي كيحطوا في الامتحان راه معينين يعني راه كيتعاودوا كل عام. غولي يعني ربط les phrases suivantes pour exprimer la condition الشرط en faisant tous les changements nécessaires. ونديروا لي changements nécessaires. شنو كيقصدوا بهذه؟ انني من عند ندخل الموين لا كانت كتعطيني الانفينيتيف عندي الانفينيتيف سبجونكتيف كونديسيونيل يعني غادا نكونجوغي الا كان انفينيتيف. بعد المره كيعطيو لا فراز ما مرتباش كيعطيوك لا بروبوزيسيون برينسيبال هي الثانيه لا بروبوزيسيون سوبوردوني هي الاولى. خصك انت تقادم تخدم بالبروبوزيسيون برينسيبال عاد سوبوردوني ولا بغيتي تقلبهم ديك الساعه كتكون عرفتي السوبوردوني وتبدا بها هي الاولى. يعني هادو هما لي شونجمون اللي كيقصدوا بهم هما. دونك لا بروميير فراز جو توفر ان كادو يعني نهديك كادو نعطيك كادو. وديما عندي انا الشرط في داك النقطه خصني ندير بشرط توي سيريو يعني تكون معقول سيريو معقول. دونك الجمله مرتبه انا نعطيك كادو فين هو الشرط اللي نعطيك عليه كادو تكون معقول. دونك غندخل ا كونديسيون كو الوسط يعني الا دخلت ا كونديسيون كو خصني نصرف الفيرب ديال سوبوردوني فاش في السبجونكتيف حيت الموين ا كونديسيون كو كتعطيني السبجونكتيف. دونك هنا ليكزامبل هذه اللي انا يعني سطرت عليها هنايا في هذه هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني. كنعرفها بروبوزيسيون سوبوردوني حيت فيها الموين اي موين داخله الوسط منها حتى الاخر راه بروبوزيسيون سوبوردوني. دونك جو توفر ان كادو غادي نعطيك كادو ولكن ا كونديسيون كو بشرط تو سوا. دونك انا شفتو لو فيرب اتر توي شنو ولا صرفتو السبجونكتيف كو تو سوا سيريو. دونك دوزيام فراز tu vas sortir jouer tu termines tes exercices. دونك هنايا عندنا كونديسيون دو يعني غتخرج tu vas sortir jouer غادي تخرج تلعب. فين هو الشرط؟ ا كونديسيون دو يعني ا كونديسيون دو. الا كانت عندنا بلوس لانفينيتيف هاد الموين ا كونديسيون دو كتعطيني لانفينيتيف. اذا داك tu termines غادي نحيد الضمير tu صافي عندي نيشان مباشره خصها تكون فيرب ا لانفينيتيف يعني tu vas sortir jouer ا كونديسيون de terminer. ارجع الفيرب في الاصل ديالو à condition de terminer tes exercices. وإلا كانت عندي الموين او كا او ماشي مثلا à condition de الفيرب كنمشي نقلب عليه وكنصرفو فاش في الكونديسيونيل لان انا كنتبع غير القاعده. دونك دابا غادي نشوفو الدرس ديال لا كونسيسيون تناقض. دونك هاد الدرس هذا حتى هو انا خادمه بوحدو دايره جوج ديال الفيديوهات الاول يعني الدرس والامثله والتمارين والفيديو الثاني ديال التناقض دايره فيه غير التمارين باش تزيدوا تفهموه اكثر. دونك دابا غادي نشوفوه ونشوفوا حتى التمارين ديالو. دونك هاد لي مويان اللي كنستعملهم انا لي زيكسبرسيون اللي كنستعملهم باش نعبر على تناقض عندي لو مود انديكاتيف فيه هاد لي مويان عندي لي مود وكل مود كيعطيني واحد لي مويان. دونك عندي ميم سي سوف كو طوندي كو وكاينين من غيرهم ولكن هادو كيتستعملوا بزاف. دونك هادو كيمشيو لي مع لو مود انديكاتيف يعني اكزيج لو مود انديكاتيف انني الفيرب ديال سوبوردوني خصني نصرفو فاش في الانديكاتيف. دونك نشوفوا ليكزامبل même si j'adore le chocolat je n'en mangerai pas. دونك عندي même si كتمشي مع الانديكاتيف
بمعنى الفيرب اللي حدا ميم سي غيبقى فاش في البريزون جادور، في البريزون ما غاديش يتبدل. شنو هو التناقض؟ التناقض هو واحد النتيجه غير منطقيه. انا كنقول ميم سي جادور لو شوكولا جو نو مونجوغي با، يعني انا قلت انا جادور لو شوكولا كتعجبني الشكلاط اذا غادي ناكلو. دونك انا كندير واحد النتيجه غير منطقيه. يعني واخا ميم سي يعني كنقصد بها واخا ميم سي جادور لو شوكولا يعني واخا كيعجبني الشكلاط ما كناكلوش. دونك انا غنقول ما كناكلوش ما كيعجبنيش. دونك هنا بحال ماشي هذا راه ماشي لو كونترير، يعني ماشي العكس، هذا التناقض. دونك عندي واللي بغى يزيد يفهم اكثر يشوف لي فيديو السابقين شارحه فيهم يعني بالديتاي. دابا انا هذا الفيديو ما باغاش نطول عليكم بزاف. الاخر انا شارحه يعني كل اكزامبل مبينه فين هي البروبوزيسيون برينسيبال فين هي السوبوردوني. دابا انا في هذا الفيديو غير كنحاول نذكركم بالدروس اللي عندنا مع التمارين باش تراجعوا. اما الدرس والقاعده ديالو مزيان راه تشوفوها في الفيديو اللي كندير كل درس بوحدو، تما كنشرح مزيان. اما في الفيديو هذا كنبغي نبين لكم ها الدروس اللي عندنا، كنفكركم بالقاعده والتمارين وامثله. ولكن اللي ما فهمش شي درس يقلب عليه بوحدو، يقلب على الدرس بوحدو يعني عنوان بوحدو ماشي هكا مشترك مع بزاف ديال الدروس. عندي لو مود سوبجونكتيف. ملي كنبغي نستعمل عندي جي موين كنصرف سوبجونكتيف. لي موين كيمشيو مع سوبجونكتيف بيان كو كوا كو اونكور كو. هادو اللي استعملتهم الفيرب ديال سوبوردوني خصو يتصرف ليا فاش في سوبجونكتيف. خصكم تكونوا حافظين لي موين ديال كل درس. اكزامبل جو نو دور با بيان كو جو سوا فاتيغي. يعني انا كنقول جو نو دور با، هذه البرينسيبال البروبوزيسيون برينسيبال، يعني غنقول انا ما ناعس مرتاح. العكس التناقض ديالها يعني بيان كو يعني واخا هذاك هاد لي موين كيعنيو ليا مالغري كلهم رغم بيان كو جو سوا فاتيغي. دونك هنا لو فيرب اتر صرفته بالسوبجونكتيف، بيان كو كيتبعها سوبجونكتيف يعني واخا انا عيان، يعني هذاك انا ما نعستش مزيان هاد واخا عيان ما منعتش ليا، يعني بحال عيان بحال ما عيانش انا ما نعستش مزيان. يعني كاين عندنا التناقض في الجمله. عندي لو مود انفينيتيف. عندي في هذا الدرس ديال لا كونسيسيون عندي بزاف ديال لي مويان اللي كنستعملهم. دونك عندي افوار بون او ليو دو. هاد لي مويان هادو كنستعملهم حتى هما باش كنعبر على التناقض. اكزامبل دونك هاد المويان هادي كتستعمل بلوس انفينيتيف يعني او ليو دو ترافاي. ها هو عندنا يعني في بلاصه ما تخدم يعني في بلاصه ما يخدم il passe son temps à jouer كيندوز وقتو غير في اللعب. دونك هنايا او ليو دو هاد المويان او ليو دو ولا افوار بو كيتبعهم لانفينيتيف يعني لا بروبوزيسيون سوبوردوني الفيرب خصنا نرجعو الاصل ديالو ما مصرفش. دونك دوزيام اكزامبل افوار بو cet élève a beau être gentil يعني واخا هو جونتي بيرسون نو ليم حتى واحد ما كيبغيه. يعني هنا الا قلنا هو ظريف من النتيجه المنطقيه اذا كلشي كيبغيه. عندي التناقض يعني حتى واحد ما كيبغيه يعني داك الظرافه يعني ما بيرسون نو ليم يعني داك هي الحقيقه اللي كاينه. ظريف ولا ما ظريفش الكره حتى واحد ما كيبغيه. دونك انايا افوار بون هذاك لو فيرب لوكسيليير افوار كنكونجوغي cet élève a يعني افوار بو كتصرف على حسب الضمير. سيت اليف يعني il a beau شنو كيتبعها فيرب ما مصرفش يعني il a beau être. سيت اليف a beau être gentil يعني واخا هو ظريف بيرسون نو ليم يعني داك التناقض غير زايد. دونك بعد المره كيعطوني لي مويان كاينين بزاف اللي سميتها كونسيسيون سويفي دون ريفيتاسيون. يعني الا قال لك خاص تعملي في هاد لا فراز اون كونسيسيون سويفي دون ريفيتاسيون يعني تستعمل هاد لي مويان. عندنا بزاف هادو اللي كيكونوا مبعدين سيرت يعني بالتاكيد مي ولكن ولا الي فري كو حقا ان سوبوندون ولكن. دونك سيرت فوتر انفون اي تري انتيليجون اي تري انتيليجون. دونك هنا كتاكد في الاول سيرت بالتاكيد فوتر انفون اي تري انتيليجون مي ولكن il ne travaille pas يعني ولكن هو ما كيخدمش. نقدروا نديرو حتى il est vrai que cependant. عندنا لي زيكسبرسيون كنستعملوهم عاوتاني في لا كونسيسيون مالغري بليس نو يعني مالغري هي رغم. الا درتها في الجمله خاص لا يكون حداها ما نصرفوش لا في الانفينيتيف لا سوبجونكتيف لان غيرجع ليا اسم يعني كان ادجكتيف نرجعو اسم. malgré sa force il n'a pas gagné le combat. دونك هنايا عندنا بليس نو هي مالغري مثلا كانت في الاول il est fort هو قوي رجعت il est fort adjectif رجعت القوة يعني اسم malgré sa force. il n'a pas gagné le combat يعني il n'a pas gagné le combat malgré sa force. نقدروا نقلبوهم يعني هنا التناقض يعني هو واخا قوي ولكن ما ربحش الكومبا. دونك عندنا هنايا exercice exprimer la concession
dans les phrases suivantes. يعني هنايا غادي نستعملو بعد ما كيعطيوك اكسبريمي لا كونسيسيون في هاد الجمل وما كيعطيوكش الموين اللي عاد تستعمل. يعني انت تدخل الموين اللي بغيتي. درتي ميم سي خصك الانديكاتيف، درتي بيان كور خصك سوبجونكتيف. يعني اللي درتيها خصك تطبق القاعده ديالها في الجمله وتقلب في الجمله. راه ما كيعطيوهمش ديما مرتبين، تقلب على فين هي البرينسيبال، فين هي التناقض ديالها. يقدروا يعطيوهم مثلا مقلوبين. نشوفوا ليكزامبل الاول. il sait la vérité كيعرف الحقيقه. il ne veut pas la dire ما بغاش يقولها. دونك فين هي الجمله، فين هو التناقض ديالها. دونك التناقض هو même si il sait la vérité. la proposition principale هي il ne veut pas la dire ما بغاش يقول. اذا النتيجه المنطقيه هي اذا ما عارفش. ولكن التناقض هو واخا عارف. يعني هنا نقدروا نقلبوهم، نقدروا نقولوا il ne veut pas la dire même si il sait la vérité، ولا نبداو بالموين. الاحسن تبداو بالموين، هي الاولى كتجي في النطق ديالها في لافراز كتجي زوينه. يعني même si il sait la vérité واخا هو عارف لا فيريتي الحقيقه، لا فيريتي il ne veut pas la dire. يعني ديما عندنا واحد السوبوردوني وهنايا عندنا واحد لافراز سوبوردوني ما كتمنعش ليا البرينسيبال. يعني هو ما غاديش يقولها، يعني بحال كيعرف الحقيقه بحال ما كيعرفهاش ما غاديش يقولها. دوزيام اكزامبل il travaille encore il est tard. دونك انا نركز نقلب على فين هي البرينسيبال، فين هو التناقض ديالها. ندير في داك النقطه كلمه واخا، نقول il travaille encore مازال كيخدم واخا il est tard. يعني واش نشوف واش هي هذه ولا ماشي هي. يعني هنايا il travaille encore هذه العاديه بروبوزيسيون برينسيبال. يعني اذا كاين الوقت انا كنجي كندير التناقض ديالها كيخدم مازال خدام il travaille encore bien qu'il soit tard. يعني واخا راه الروطار واخا الحال راه معطل، يعني هاد bien qu'il soit tard ما منعاتوش يخدم. ديما لا بروبوزيسيون سيبوردوني ما عندهاش شي اهميه، ما كتمنعنيش انني ندير لا بروبوزيسيون برينسيبال. troisième exemple il pleut يعني تمطر nous irons à la plage غنمشيو لا بلاج للبحر. يعني لا بروبوزيسيون برينسيبال nous irons à la plage نمشيو للشاطئ يعني عادي، يعني الجو زوين. لا كندير تناقض مالغري يعني رغم، يعني واخا كتصب الشتا. يعني مالغري في القاعده قلنا مالغري بلوس نو. يعني شنو نديرو هذاك il pleut لو فيرب بلوفوار غنرجعو اسم. يعني كانت هنا نقول تصب الشتاء، يعني مالغري شنو il pleut شنو هو الاسم ديالها لا بلوي، مالغري لا بلوي. دونك عندنا بزاف ديال لي مويان فيما كتبغي تدخلهم في لافراز كتكونجوغي ولا كدير لو مود اللي كيتمشي معاه داك المويان. دونك الدرس الاخر كاتبين انه يعطيو لكم في الاطار المرجعي اكت دو كومونيكاسيون. شنو هي اكت دو كومونيكاسيون؟ هو داك الطابلو اللي كيعطيوه في الاخر ديال اللونغ، كيعطيو سيتوياسيون انونسي. وقالوا لكم انه غادي يعطيوكم هذاك الطابلو ديال اللونغ سيتوياسيون انونسي، غادي يعطيو لكم جوج دروس، ليبوتيز الفرضيه ولا كونسيسيون. دونك انا خدمت معكم هذا الطابلو هذا. ديجا انا دايره جوج ديال الفيديوهات قبل، واحد فيه غير ليبوتيز الطابلو ديال سيتوياسيون انونسي غير ليبوتيز، وواحد فيه لا كونسيسيون مع التمارين. دونك دابا انا درت في الطابلو هذا ليبوتيز ولا كونسيسيون باش نشوفوا. يعني طابلو واحد جمعت فيه الدروس بجوج اللي غادي يعطوكم في الامتحان، ودرت جوج طرق مختلفين كيف ما كتلاحظوا. انه بعد المره كيعطيكم الجهه ديال السيتوياسيون نتوما كتعمروا انونسي، بعد المره كيعطيوكم انونسي نتوما خصكم تعطيو سيتوياسيون. دونك نشوفوا ليكزامبل الاول. ان بروفيسور اكسبريم اون كونسيسيون. يعني هنايا عندنا ديما كيعطيك واحد شخص دار اكسبريم عبر على لا كونسيسيون تناقض سويفي دون ريفيتاسيون. اللي يلاه رجعتها معكم. شنو هو التناقض تابع ريفيتاسيون؟ هو داك سيرت مي اي فري كو سوبوندون. يعني حنا حتى الساعه انا فهمت بلي راه عندي الدرس ديال اش هاد الدرس هذا اللي فهمت بلي عندي الدرس ديال التناقض، ونجيب قدامي نحط قدامي الموين. صافي استاذ دار تناقض انا نكتب انا سيرت مي. علاش دار هاد التناقض؟ باش انا نكتب الفكره اون بارلون دو سون élève. هو كيهضر على التلميذ ديالو. اذا انا نتخيل راسي انا هو داك الاستاذ اللي كيهضر، وعلى من غنهضر على تلميذ. اذا شنو غادا نقول؟ اذا غندير سيرت، غنبدا سيرت انا هو الاستاذ اللي كيهضر. سيرت سيت élève travaille bien مي فين هو التناقض؟ مي إلا إيشوي. يعني هو كيخدم، يعني نقول ميم سي إل ترافاي بيان إلا إيشوي. ولا خدمتها بالطريقه ديال سيرت مي كنقلب سيرت. هو كيقول لك ان كونسيسيون سويفي دون ريفيتاسيون رفض. اذا انت خصك تخدمها بالرفض. الرفض هو سيرت مي. دوزيام اكزامبل اون سيرفونت يعني خادمه ايمي يعني اكسبريم اون هيبوتيز دارت فرضيه. اذا صافي انا عطيتكم وحده في لا كونسيسيون كتستعملوا لا كونسيسيون لي موين. دابا الفرضيه
يلا وحده دارت فرضيه، علاش؟ باش نعرف نكتب عليها. علاش دارتها؟ ابروبو دو لا بوفرتي دو سا فامي، على حول ابروبو يعني حول علاش دارت الفرضيه على الفقر ديال العائله ديالها. دونك انا هي داك لا سيرفونت غنهضر، نعطي واحد الفرضيه على الفقر ديال العائله ديالي. ما حدوش ليا بالضبط شنو نقول، اذا انا حره نكتب اي حاجه. وحده كتهضر على الفقر ديال العائله ديالها، وشوف هاد الفرضيه ممكن تكون كيفاش. شوفوا ليكزامبل. سي انا عطاوني هاد الدرس هذا، قال لك سيرفون دارت ايبوتيز فرضيه، اذا انا نخدم بالادوات ديال الفرضيه اللي هي سي اذا ولا اوكا او. سي ما فامي اي ريش، يعني انا فرضيه وحده قالت لك على الفقر، وهذيك قلت كو كانت عائلتي غنيه جو نو ترافايوري با. دونك انا في نفس سياقه الجمله، وخصني اكيد هو انني درت سي بلس بريزون. سي ما فامي اي الفيرب سي بلس بريزون شنو خصو يعطيني؟ فيتور ترافايوري. غدير سي وتركز مع القاعده ان درتي سي بلس بريزون خصك دير فيتور. اختاريتي سي بلس لامبارفي دير كونديسيونيل بريزون على حسب القاعده. فاش كونجوغيتيها في الاول خصك تكمل. دابا غادي نشوفوا الجهه ديال انونسي. ملي غادي يعطيوكم انونسي يعطيكم شي يعني انونسي هضره، يعني ميساج تقال، شي واحد قال شي حاجه، وانا خصني نجي نعطي سيتياسيون، يعني نقول شكون اللي قال داك الحاجه وشنو هو الدرس اللي فيها. يعني دابا هنايا عندنا اوكا او مون بير. اوكا او اول حاجه، اوكا او يعني ليبوتيز، يعني غنقول شي واحد دار فرضيه، هذه اول حاجه. مون بير سوري اون بون سونتي، يعني دابا شي واحد كيقول مون بير، اذا شنو هو الشخص اللي غيكون عندي ملي كيقول مون بير؟ غيكون ان اونفون، يعني ان اونفون شنو دار؟ قال اوكا او، اذا ان اونفون دار ليبوتيز الفرضيه، يعني ان اونفون ايمي اون هيبوتيز. زيد شنو اخر؟ حول شنو؟ يعني انا خصني نعرف شكون الشخص، نكتبها في سيتياسيون فلان دار شنو اوكا او دار ايبوتيز. دابا نقلب على الموضوع، حول ماذا دار؟ على قال كو كانت عنده الصحه كان يقدر يخدم، يعني دار شنو؟ نهضر بصفه عامه، دار موضوع، دار فرضيه على شنو؟ على الصحه ديال باه. صافي نجمع نطوي، يعني نقول ان اونفون ايمي اون هيبوتيز ابروبو حول، ونعطي لا سونتي دو سون بير. دونك عندي انونسي، يعني شي واحد قال شي حاجه، نشوف شنو قال. سيغت بالتاكيد مامون ليميغراسيون يعني الهجره السريه يعني غير شرعيه، كلونديستين ني با سون ريسك، ني با سون ريسك. مي جو ني با لو شوا، ولكن ما عنديش الاختيار. اولا نشوف اين درت بعدا فين هي المويا. المويا هي سيغت مي، سيغت مي يعني الدرس ديال لا كونسيسيون. اذا دابا نشوف شكون هضر باش نقول دار لا كونسيسيون وتابعها ريفيتاسيون. سيغت مي يعني اون كونسيسيون سويفي دون ريفيتاسيون. قال لها سيغت مامو، اذا شي دري يعني نقول مثلا ان اونفون شنو دار؟ اكسبريم اون كونسيسيون، يعني ندير ان غارسون اكسبريم اون كونسيسيون سويفي دون ريفيتاسيون، حيت عندي سيغت مي كونسيرنو حول على شنو؟ ليميغراسيون كلونديستيني. علاش داير هذا الشيء كامل؟ على الهجره السريه يعني ستياسيون. نجي ندير انونسي وداك الساعه نقول الهضره اللي قال. دونك هاد الطابلو راه اكيد كيحطوه في الامتحان 100%، ولا كيعطيوكم طريقه اخرى انا ديجا خادماها معكم. دونك غادي ندوزو دابا للدرس ديال لوبوزيسيون. ومازال غادي ندير لكم فيديو فيه غير لوبوزيسيون لا كونسيسيون. شنو الفرق ما بين لوبوزيسيون ضد ولا كونسيسيون تناقض؟ بعد مره في الامتحان كيعطيو جمل وكيقول لك حدد لي هذه واش ضد ولا تناقض. دونك من بعد نخدم معكم هذاك الدرس باش تعرفوا الفرق بيناتهم. دابا باش نعبر انا على لوبوزيسيون ضد عندي لي مويان اللي كنستعملهم. دونك هاد لي مويان عندي عباره عن ادفيرب، يعني لي زادفيرب. بعد مره في الامتحان كيقول لك دير ليا واحد الفكره، اكسبريم اون ايدي ديال اش ديال لوبوزيسيون، يعني اليد دان ادفيرب، يعني من مساعده ديال ادفيرب. بمعنى هو حدد لك، خصك تكون عارف لي زادفيرب اللي كنخدموا بهم. يعني عندنا بزاف، ولكن هادو اللي كنستعملوهم: pourtant, cependant, toutefois, néanmoins. Donc exemple, le film n'est pas terminé, pourtant beaucoup de spectateurs sont sortis. عندنا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. مثلا نقول لك عبر لي على الفكره ديال لوبوزيسيون ضد باش بالمساعده ديال ديال كونجونكسيون. اذا انت ما تجيبش اي مويا، تجيب اما مي اور، وغالبا كتستعمل مي. دونك من لي كونجونكسيون دو كورديناسيون عندنا مي وعندنا اور. دونك il est mignon mais il est très gros. هو مينيون يعني مينيون هي بال، بو. مينيون هي كيوت اللي كتقولوا نتوما كيوت بالانجلي، راه هي مينيون. بقاو تقولها فرونسي. il est mignon mais il est très gros. دونك هادوك هما اللي عندنا في لوبوزيسيون. ما عندناش بزاف. المشكل فين كاين غير في الفرق ما بين لوبوزيسيون ولا كونسيسيون. هذاك حتى نديرو فيديو اخر بوحدو. دابا غادي نديرو لا كونسيكونس، نتيجه
بالنسبه للنتيجه، انا يلا خدمت معكم الدرس ديال لا كونسيكونس البارح. اللي بغى مثلا يمشي يشوفو بالشرح بزاف، انا ما غاديش نطول عليكم دابا في لا كونسيكونس حيت ديجا خدمته. غير غنولي نعاود نذكركم به وتعرفوا بلي راه الكونسيكونس هو كاين في الامتحان للناس اللي ما شافوش الفيديو ديال البارح. دونك هنا يعني باختصار يعني بالزربه ان الكونسيكونس النتيجه كنستعملها في لو مود انديكاتيف. هاد لي مويي اللي عطيتكم هما اللي كنستعملهم في لو مود انديكاتيف. عندنا سي كو، تيلمون كو، اسي كو. هادو لي مويان هادو في ديك النقطه، في النقطه شنو كيجيني؟ دونك هذيك اسي كو كتمشي حتى مع سوبجونكتيف. دونك كتمشي سي كو كيكون الوسط ادجيكتيف، راه شرحتها في الفيديو. وهادو كيكون عندنا ميم سوجي كيف ما شفتوا. المهم هادي عاد تشوفوها وترجعوا للفيديو اللي قبل باش نذكركم وصافي. ديجا خدمتو البارح باش تا نعاود نطول عليكم. عاوتاني عندنا لي مويان اللي كيمشيو ليا مع لو مود سوبجونكتيف هما هادو. وكيكونوا عندنا بزاف لي مويان، اغلبيه حاولت نكتب كلشي. هاد لي مويان بليس نو، يعني في داك النقاط خص يكون عندي نو. خص يكون عندي نو ملي غادي نفرقها. يعني مثلا نقول نفرقها، راه غادي تشوفوا بوليكزارسيس وهنا كيكون عندي دو سوجي ديفيرون. يعني انا كان بحال الهدف كندير واحد الحاجه من اجل شخص اخر. وعندي لو مود انفينيتيف، هادو هما لي مويان ديالو مع ليكزامبل. يعني اون سورت دو فاسون اسي بور. دونك انا كنقول لكم انكم تمشيو تشوفوا الفيديو اللي شرحت فيه البارح. يعني شارحه بالديتاي بزاف ومطوله في الفيديو دابا حيت صافي وصلت تقريبا الفيديو 30 دقيقه. ما بغيتش نطول عليكم تشوفوا الدرس كامل. ولكن او مازال لكم جزء ثالث، مازال جزء ثالث حيت واخا كنت باغا ندير كلشي في هذا الجزء هذا، ولكن القواعد راني درتهم صافي. دابا هادو هما اللي كاينين، ولكن مازال لكم الكونجيغيزون كامله. يعني شنو هما لي طون وشنو هما لي مود اللي غادي تحطوا لكم في الامتحان. هادوك غنخليهم فيديو اخر بوحدو فيه لي طون ولي مود الكونجيغيزون مع كيفاش تكونجيغيو كل فيرب، كيفاش كنكونجيغيو شنو هما لي تيرمينيزون. دونك هنا عندنا لي كورديناسيون كنستعملوا دونك الوغ. المهم انا كنحاول نفكركم هادشي نتوما غتكتبوه وخصكم تكونوا حافظين لي مويان. ضروري هاد الدرس هذا تكونوا كتعرفوا المويان ديالو مع اينا مود. الدرس ديال لا كونسيسيون ها لي مويان ديالو مع اينا مود. يعني اضعف الايمان تمشي واخا كتقولوا انا ما كنعرفش فرونسي كتخليو لي في الكومونتير ما كتعرفوش فرونسي، ولكن راه اضعف الايمان انك تكتب عنوان الدرس بالعربيه، ها سميتو بالعربيه سميتو بالفرونسي، ودير واحد الخطاطه ها هما لي مويان لي زيكسبرسيون اللي كنستعمل فيه. وكل مويان تعطيني معايا اش كتمشي. ها اللي كتمشي مع الكونجون مع السوبجونكتيف الانديكاتيف. وتعلم الكونجيغيزون، يعني على الاقل غتمشي ضابط واحد 60% ولا 80% ديال هذا الشيء، ويبقى لك على حسب شنو يعطيوك هما في الجمله. دونك عاوتاني باش نستعمل لا كونسيكونس عندي لي لوكيسيون. هاد لي زيكسبرسيون هادو حتى هما كنستعملهم انا في لا كونسيكونس. يعني عندي بزاف ديال لي زيكسبرسيون اللي نستعمل. وهذا التمرين اللي خدمت معكم البارح ها هي لا كوريكسيون. دابا انا كنحاول نذكركم بلا كونسيكونس انني درتها البارح. الا جيت نشرح ونكتب غادي ناخذ عاوتاني وقت بزاف. البارح درت فيها المهم ما عرفتش شحال الفيديو، تقريبا شي 20 دقيقه، ممكنش 20 نزيد على 30. المهم اللي فهم شي حاجه يخليها لي في لي كومونتير. بالنسبه لي كومونتير انا كنحاول ما امكن انني نجاوب كل شيء. وهذوك اللي مازال ما جاوبتهمش راه ما كيجوني بزاف ديال لي كومونتير ما كيبقاوش يطلعوا ليا، ما كيبقاش يطلع لي كتب كيبقاو يجوا بزاف صافي. كنبقى نشوف غير اخر وحدين ومع كنكون خدامه ما كنكونش مساليه. يعني الله كنجي كنحاول نصايب على الاقل بعدا نصايب فيديو وكنجاوب شي شويه، ولكن انا غادي نكمل دابا نجاوب. بالنسبه اللي كانوا كيسولوا واش تحط لا نوفيل بوليسيير ولا رياليست، واخا كنت كنجاوب يعني ما كانش داك الشرح ديالي كافي. راه درت فيديو بالنسبه اللي ما شافوش وراه شرحت شنو غتكون واش البوليسيير ولا رياليست.